السلام عليكم. أهلا بكم في الجزء الثاني من بحثنا عن تمثال لملك يجلس على عرشه ملتحم بتمثال آخر لأبو الهول ارتفاعه يقدر ب 18 متر، وذلك حسب وصف أحمد شلبي عبد الغني، لأنه قام بقياس جزء من هذا التمثال وهي المنطقة من الإزار إلى السرة. قاسها بيده 10 أشبار. 10 أشبار بمعنى إنها مسافة تصل إلى 2 متر. في نظرية شهيرة تسمى نظرية أبو الهول التوأم، تبناها 3 من العلماء، واحد مصري الدكتور بسام الشماع، و2 أمريكان، واحد اسمه هوتون والآخر اسمه كانون. ال3 علماء تبنوا نظرية أبو الهول التوأم على أساس أن المصري القديم في تزيينه للمعابد أو أمام المعابد لم يكن ليضع تماثيل ذات أشكال منفردة، بمعنى أن هناك تماثل دائما أمام المعابد. هوتون وكانون وبسام الشماع اعتمدوا على صورة من الأقمار الصناعية لمنطقة الهرم من القمر الصناعي أندي هوفر في السبعينات. الصورة دي بها تكتل حجري على يمين أبو الهول اعتمد عليه الأستاذ بسام الشماع في الادعاء بالقول بأن تلك الصورة تكوين أو تكتل حجري أسفل الأرض وهو الموجود باللون الأصفر، وهذا التكتل الحجري يمثل أبو الهول التوأم. أما العالمين الأمريكيين فاعتمدوا على تكتل حجري آخر على يسار أبو الهول الحالي. لكن إيه علاقة الصورة اللي التقطت بالأقمار الصناعية لأبو الهول التوأم المحتمل والبحث اللي أنا بقوم بيه؟ وجدت إن التكوين اللي موجود في الصورة شديد التقارب مع التكوين اللي وصفه أحمد شلبي عبد الغني، لكن في بعض النقاط احتاجت لدراسة أكبر. مثلا إيه علاقة المكان اللي وصفه أحمد شلبي عبد الغني بأنه قريب من قلعة الشحم الذي يقولون عليه الخضر الأخضر بمعبد الوادي؟ هل فيه هناك علاقة؟ هل ممكن يكون الأهالي سموا معبد الوادي بالخضر الأخضر بناء على وجود تمثال المصنوع من الديوريت الأخضر بداخل المعبد؟ هل ممكن الأهالي في العصر العثماني يكونوا شافوا تمثال خفرع بداخل معبد الوادي، وعلى هذا الأساس يكونوا سموا المعبد نفسه بالخضر الأخضر لشهرة التمثال وندرته؟ لكن برغم من هذه الأدلة النظرية فهناك بعض أسئلة ملحة يجب أن تسأل، وهذه الأسئلة أبعدتني في النهاية عن احتمال وجود التمثال الذي أبحث عنه في هذا المكان أمام معبد الوادي. أول الأسئلة العقلانية اللي طرحت: ليه أحمد شلبي وصف المكان بأنه قريب من قلعة الشحم ولا يوجد في التاريخ أو كتابات المؤرخين سواء في العصور الإسلامية أو المؤرخين الأجانب قلعة في هذه المنطقة تسمى قلعة الشحم؟ ليه ما وصفهاش أحمد شلبي عبد الغني بأنها قريبة من الأهرامات؟ وليه ما وصفش المكان بأنه على يمين أو على يسار أبو الهول الحالي، وهو وصف أدق وأقرب للعقل والمنطق والمكان؟ كما أن الوصف الجيولوجي للمكان لا يتوافق مع توصيف أحمد شلبي للمنطقة التي تقع خلف التمثال التي وصفها بأنها كوم مهول لو وقع على 1000 لم يظهر منهم ظفر أحد، بمعنى لو وقع على 1000 هذا الكوم اللي ورا التمثال أو فوق التمثال يغطي 1000 واحد ويدفنهم أحياء. طب هذا التكوين غير موجود، وخصوصا أن الفترة اللي بين أحمد شلبي واكتشاف حتى تمثال خفرع فترة مش بعيدة، يعني هتقارب مثلا 100 سنة أكتر شوية. فهذا التراكم وهذا التل لن يختفي بسهولة خلال تلك الفترة الزمنية. هذه الأسباب وغيرها جعلتني أبتعد عن هذا المكان في البحث عن ذلك التمثال الذي وصفه أحمد شلبي عبد الغني بأنه ضخم الجثة مهول المنظر. الآن تجاوزنا منطقتين في البحث. المنطقة الأولى منطقة القاهرة الإسلامية،
ثم انتقلنا إلى منطقة الجيزة في أول مكان فيها أمام معبد الوادي على حسب بعض النظريات والفرضيات التي سردت، وأصبحت أخيرا على غير قناعة بوجود التمثال في هذا المكان للأسباب اللي أنا سردتها لحضراتكم. دلوقتي ما تبقاش في منطقة الجيزة غير منطقتين. المنطقة الأولى هي منطقة سقارة، ودي بداية لن أبحث فيها عن هذا التمثال لسبب أو لسببين. أول سبب إن دي منطقة دفائن أو منطقة مقابر غير مشهور بيها إن في معابد أو ما شابه. تاني شيء، الوصف التكويني الجغرافي الجيولوجي اللي وصفه أحمد شلبي عبد الغني لا يتوافق مع منطقة سقارة. تبقى الآن منطقة وحيدة هي التي يحتمل أن نعثر فيها على ذلك التمثال، ألا وهي منطقة ميت رهينة منفيس القديمة. الخريطة الوصفية اللي قدام حضراتكم دي بتمثل منطقة تل القلعة بميت رهينة، وهي المنطقة الوحيدة في الجيزة بكاملها التي أطلق عليها لفظ قلعة، وهي تتوافق مع ما قاله أحمد شلبي عبد الغني ووصفه للمكان الذي يوجد به الأثر بأنه عند قلعة الشحن. المكان الوحيد اللي ذكر فيه لفظ قلعة هو ذلك المكان بميت رهينة، وهو تل القلعة أو كوم القلعة. يتميز كوم القلعة بأنه المنطقة الوحيدة التي وجدت بها الآثار الضخمة في الحجم. هندي بعض الأمثلة على تلك الآثار الضخمة التي وجدت بميت رهينة. وجد العالم الإيطالي جيوفاني باتيستا جريلجا سنة 1823 تمثال رمسيس الثاني المنبسط على ظهره والموجود في المتحف المفتوح بميت رهينة على حرم سور معبد بتاح الكبير، وبجانبه وقريب منه وجد تمثال رمسيس الثاني المنتصب أمام المتحف الجديد الآن. ثالث قطعة أثرية ضخمة وجدت بهذا المكان هي تمثال أبو الهول المصنوع من الألاباستر والموجود بحديقة متحف ميت رهينة. عثر فليندر باتري سنة 1909 إلى 1910 على تمثالين لأبو الهول. التمثال الأول هو التمثال المصنوع من الألاباستر والموجود بالحديقة المفتوحة لمتحف ميت رهينة. التمثال الثاني هو درة التاج لمتحف بنسلفانيا بالولايات المتحدة الأمريكية والذي يشتهر بمتحف بن. طلب مدير متحف بنسلفانيا سنة 1914 من العالم الإنجليزي بيتري الذي كان يعمل في مصر ترشيح أحد الأثريين للعمل لصالح متحف بنسلفانيا لتزويده ببعض القطع. بيتري ما كانش عنده وقت وكان مشغول بحفائر كتير وكان مشغول بسفريات أكتر، فرشح كلارنس فيشر. كلارنس فيشر بدأ أول حفرياته في صان الحجر في الشرقية، وبعد فترة سافر بيتري إلى الخارج. استغل كلارنس فيشر سفر بيتري للخارج وطلب من المسؤول عن الآثار في مصر إعطائه موقع كوم القلعة للبحث فيه. الموقع ده كان اشتغل فيه بيتري كتير وطلع منه زي ما قلنا قبل كده مجموعة التماثيل الخاصة بأبو الهول، سواء الموجود في متحف ميت رهينة أو الموجود في متحف بنسلفانيا حاليا. بيتري بعد ما أخذ كلارنس فيشر الموقع منه انزعج جدا، وحصل مشكلة كبيرة جدا بينه وبين متحف بنسلفانيا لدرجة إن هو أقسم إن هو ما يشتغلش معاهم تاني. طبعا بيتري ما كانش هينفعل هذا الانفعال إلا لعلمه بأن الموقع يحوي على آثار مهمة جدا، وكان عايز يحتفظ بيها لنفسه لحين رجوعه من الخارج والبدء في الحفريات من جديد. المنطقة اللي أمام معبد بتاح الكبير هو معبد أنشأه مرنبتاح يسمى بمعبد بتاح الصغير. على يمينه قصر مرنبتاح. قصر مرنبتاح هو القصر اللي أخرج منه كلارنس فيشر مجموعة كبيرة من الآثار، منها الأعمدة التي تزين متحف بنسلفانيا حاليا. أخرج كلارنس فيشر مجموعة كبيرة من الآثار المهمة والضخمة من داخل مرنبتاح اللي كان بيزين جدرانه
أو تزين جدرانه بالفيانس الأخضر والأزرق. وده بيتناسب كمان مع وصف أحمد شلبي عبد الغني بقلعة الشحن التي يسمونها الخضر الأخضر. بالإضافة للمراجع الأجنبية والتفاصيل اللي قلناها، فالمراجع العربية كمان ذكرت أن كان يوجد في هذا المكان بيت مصنوع بالكامل من الجرانيت الأخضر كقطعة واحدة، ووصفه البغدادي وغيره، ووصف الرسوم اللي كانت عليه، وقال إن هو آل في النهاية إلى التحطم بعد أن قام الأمير شيخون العمري بتقطيع هذا البيت وإعادة استخدامه في مسجده ومدرسته بالقاهرة. الموقع الوحيد اللي بيتناسب مع وصف أحمد شلبي بوجود تلال خلفه هو قصر مرمداح. ولو نظرنا للصور اللي صورها كلارنس فيشر أثناء حفرياته وحجم البشر أو العمال اللي بيشتغلوا معاه بالنسبة لحجم التلال اللي خلفهم واللي كانت لسه موجودة 1915، ودي فترة قريبة جدا، تتناسب مع وصف أحمد شلبي بأن فوق التمثال كوم مهول لو وقع على 1000 لم يظهر منهم ظفر أحد، يعني هيغطيهم تماما.